هل الكلام ده صحيح؟ هل بمنتج واحد أو بمادة واحدة تقدر إن أنت تتخطى كل المراحل بتاعة تلميع الفوانيس؟ تعالوا بينا نشوف النهاردة، هنتكلم عن كل حاجة، هقول لكم رأيي بصراحة في المنتج، وإن شاء الله تعجبكم الحلقة، وما تنسوناش باللايك والشير، ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا. السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. والنهارده طبعا معانا منتج من منتجات شركه ابرو، وشركه ابرو طبعا من المنتجات الامريكيه المعروفه. طبعا المنتج اللي معانا النهارده اللي هو الهيد لايت ريستوريشن، او الملمع بتاع الفوانيس بتاعه العربيه، سواء بقى اللي هي الخلفيه او الاماميه. المهم ان هو بيلمع الفوانيس وبيرجعها زي ما انتم شايفين. المفروض ان هي بتبقى من صفرة بترجع بيضة طبعا، بس هل في منتج فعلا بيتخطى كل العوامل دي؟ معانا النهارده ان شاء الله حوالي 3 امثله. هنشوف، هنجرب على كل حاجه، هنجرب على الحاجات المتدمره خالص، هنجرب على الحاجات البسيطه. وزي ما انتم شايفين ده هو معجون كده بسيط، ومتهيألي ان هم عاملين موضوع الازرق اللي فيه او حاطين عليه لون ازرق علشان موضوع ان هو الاصفر مع الازرق. انتوا عارفين طبعا ان الاصفر مع الازرق بيدي ابيض. يعني حتى كان ساعات بيبيعوا حاجه كده زي الازاز، بس تتحط على اللمض الهالوجين العاديه، كانت زرقاء، تتحط على الهالوجين الصفراء فبتدي ابيض. وفي نفس الوقت في لحد دلوقتي لمض هالوجين عاديه بس لونها ازرق من بره، فطبعا بتدي برضو اضاءه بيضاء. فزي ما احنا شايفين متهيألي ان هم عاملين الحركه دي، انه مخلين حاطين عليه لون ازرق عشان الموضوع دوت. هنجرب معانا 3 امثله، بس هل هو بيعالج فعلا وهيتخطى كل المراحل اللي احنا قلنا عليها؟ المفروض ان هو بقى يعمل كده. يعني هو المنتج دلوقتي في حدود 50 جنيه. هنبدأ نجرب في أول مثال معانا، لأن أنا جايب لكم النهاردة إن شاء الله 3 أمثلة. في 2 يعني كويسين، واحد متدمر خالص. هنشوف بقى اللي هو هيقدر يعالج المشاكل ديت ولا لأ. ويلا بينا نبص كده بص على أول تجربة معانا. زي ما احنا شايفين أول تجربة معانا، طبعا لازم تغسل الفانوس كويس قوي، ويبقى ما فيهوش اي اتربه ولا حاجه ولا عليه اي اتساخات، بحيث ان انت لما تلمع. طبعا المنتج اللي معانا ال- المثال اللي معانا ده معقول شويه الى حد ما، برضو مش وحش. هنبدا نجرب عليه المنتج بتاعنا. وزي ما انتم شايفين انا بحب احط المنتج بحته قماشه ولا حاجه عشان يفضل الماده جواها. طبعا كل فوطه الميكروفايبر دي المفروض ان هي بتشرب طبعا الماده، لكن دي فوطه قديمه فمش هتشرب الماده زي الفوط الجديدة يعني. فزي ما انتم شايفين هنبدأ نحط كده المنتج، واحدة واحدة نبدأ نفرده الأول، وندلك كده جامد بحيث ان احنا نفرك، لان هو عامل زي الصنفرة. هو فكرته انه في حبيبات بسيطة جدا، الحبيبات البسيطة دي بتبقى عاملة زي الصنفرة، بحيث ان هو يصنفر السطح الخارجي. بس طبعا صنفرة دقيقة جدا، بحيث ان هو مش هيعمل طبعا خدوش ولا حاجة، بس هو الايه، صنفرة خفيفة جدا بحيث يبين، يشيل الطبقة اللي هي اللي فوق خالص دي. يعني اول طبقة بس. المنتج المثال اللي معانا معقول شوية الى حد ما، فمش باين برضه هو ابيض، يعني مش باين برضه ان هو في اتساخات جامدة. طبعا هو بيعالج السطح الخارجي، فلو انت خلي بالك بقى، لو انت عندك الصفار ده من جوه طبعا هتفضل الفانوس اصفر زي ما هو. هو بيعالج بس الجزء اللي بره، وطبعا الفانوس من جوه بيبقى فيه بعض النقوش او كده، فحتى مش هتقدر ان انت تعمل فانوس من جوه، او مش هتقدر تفكه وتعمله من جوه. هيبقى طبعا صعب ان انت تلمعه من جوه زي بره. فخلي بالك برضو من النقطة دي نقطة مهمة جدا. طبعا الفانوس زي ما احنا شايفين بقى برضو بيزيق ولامع جدا وناعم جدا. بس يعني المشكلة ان احنا اللي معانا ده كان حالته كويسة شوية. معانا بقى مثال يعني متدمر، هوريهولكوا. ده بقى هيبين بالظبط الفانوس اللي هو اللي تحت دوت فانوس الشبورة. ده بقى اللي هيبين بالظبط ان هو بيعالج من بره بس. يعني طبعا صعب ان انت تعالج من جوه بره، هيبقى صعب شوية. بصوا زي ما احنا شايفين ده المثال التاني. وزي ما احنا شايفين المثال ده طبعا متدمر على الاخر، وحتى الفانوس مكسور وحالته متدمره خالص. ده بقى المثال اللي هوريه لكم ان هو بيلمع السطح الخارجي من بره. هيبقى صعب طبعا ان انت تلمع من الجزئين. هنبدا برضو ان احنا واحده واحده. زي ما انتم شايفين السطح الخارجي بدا
يبقى ناعم فعلا، هو لامع وكأنه متصنفر كده. بس طبعا برضو نفس الحكاية، هو الفانوس من جوه اساسا متدمر، فالفانوس طبعا اللمبة كانت عالية عليه فحرقته، فسيحت البلاستيك من جوه. فدي برضو المشكلة، ان انت مهما تستخدم المادة على حاجات زي كده، لو طبعا الاصفرار من جوه ده هتبقى مشكلة كبيرة، ومش هتقدر يعني تلمعه، هيبدأ نفس الحكاية. فالمنتج احسن حاجة للاستخدام بتاعه على فوانيسك العادية اللي هي من جوه ما فيهاش حاجة، الفانوس تمام حالته حلوة، عايز بس تديله لمعة زيادة شوية. وفي المثال الجاي هنوضح الموضوع ده بالظبط وبالملي، لأنه المثال كويس شوية. تحط عليها كده جزء من المنتج شوية اهو. نبدأ ان انت واحدة واحدة كده، حاول ان انت تفرده، يعني ما تكعملش على طول، بالراحة كده واحدة واحدة افرده. ودلك اهو، دلك كده الجزء الباغة دي او الكلام ده كله. هو تحس ان هو زي صنفرة، بس صنفرة يعني خفيفة جدا، كأنك بتصنفر بورقة 3000 يعني، او بفرخ 3000 كده، خفيف جدا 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 جدا. هنشوف بس هيبقى الدنيا عاملة ازاي. هنحاول طبعا ان احنا بقى ايه اهو، نكحت بقى سنة كده ونشوف الدنيا ماشية ازاي. بتهيألي ان شاء الله تبقى الدنيا كويسة يعني. مش هيبين بس طبعا هو مش زي ما قلت لكم، ان انت تلمع فانوس دي عايزة خطوات كتيرة جدا. فكون ان هو يختصر ده كله، اكيد بيعمل حاجة زي 50%، يعني مش هيعمل بشكل طبعا 100% او حاجة زي كده. بس الصوت يعني الى حد ما زي ما انتم سامعين بدأت تزيق كده من كتر النظافة بتاعتها. وطبعا هو بيشيل الاتساخات اللي هي على السيرفس او الوش، يعني الخفيفة اللي في الاول دي. تعالوا كده بقى نلمع ونشوف الدنيا عاملة ازاي. ده الجزء اللي احنا عملناه، مش عارف بقى ايه كده هيبان ولا مش هيبان. برضو في شوية اللي هي التشميس او الحاجات البسيطة قوي دي، لكن لا، انا عندي اللمعة ما شاء الله بقت كويسة جدا. وزي ما انتم سامعين، تعالوا كده اسمعكم برضو بيزيق، يعني من لمعته بيزيق. تعالوا كده، تعالوا كده نسمع بيزيق ازاي. فبقى السطح لامع جدا وناعم. اهو، نحاول ان احنا نتك عليه كده شوية. فلا اختلف طبعا، يعني اختلف بقى فيه شوية لمعة، بس طبعا مش زي ما احنا متوقع، يعني مش هيبقى الاصفر ويرجعه طبعا هو باللمعة بتاعته الفظيعة دي متهيألي. لكن هو كانت حالة الفانوس معقولة. فيا رب الحلقة تكون عجبتكم، تكونوا عرفتوا هل انت فعلا محتاج ان انت تشتري المنتج ده ولا لا. عملت لكم تجربة عملية، ويا رب الحلقة تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.